بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده يا جماعة شغالين معانا تجميعات من الورقي. 51 سؤال تقريبا، إن شاء الله يعجبكم الحل والأسئلة بإذن الله تكون حسب توقعاتنا يعني. بيقول السؤال الأول: إذا كان عدد مواليد الإناث إلى مواليد الذكور 52%. خلي بالك يا شباب، هنا قال لك الإناث إلى الذكور، ماشي الإناث إلى الكل. خلي بالك يعني لو الإناث 52 يبقى الإناث كام؟ الذكور كام؟ 100. خلي بالك كده. لكن لو قال لي مواليد الإناث إلى الكل مثلا، هتقول 52 إناث 48 ذكور، فهنا الذكور أكتر. يختار يا جماعة ألف. أوجد الحد الخامس في المتتابعة: 3 5 9 15. هنا زاد يا جماعة، زاد 2، هنا زاد 4، هنا زاد 6، إذا هيزيد بعدها كام؟ 8. هذا زوجها طبيعي، يبقى عندك 23 هو الحل. 23. السؤال اللي بعده يقول لي: إذا أراد مدير مدرسة تكريم طلابه وكانت القاعة تكفي 86 طالب، وكان به المدير والمرشد وأربع معلمين، يعني فيها 6، وكل طالب يحضر معه ولي أمره، فكم طالب حضر يا جماعة؟ هنا هنجرب. خلي بالك في 6 معايا أساسيين، إذا أنا محتاج قد إيه؟ كام شخص؟ 80 شخص محتاجهم، يبقى نصهم ولي أمر ونصهم طلاب، يبقى 40 طالب اللي عندي في الحل. اشترى أحمد كتاب وآلة حاسبة وكان إجمالي سعرهما 75، وسعر الكتاب ضعف سعر الآلة الحاسبة. كم سعر الآلة الحاسبة يا جماعة؟ خلي بالك الآلة مع الكتاب، الآلة ضعف الآلة نصف مين أو ضعف الكتاب ضعف الآلة. الكتاب ضعف الآلة يا جماعة. يعني لو كنت هي مثلا عندك إيجارها كده 25، يبقى ضعفها 50، هيساوي 75. إجابة صحيحة. هنا هحل بالتجريب، أسئلة سهلة جدا بسيطة إن شاء الله تعجبكم. مبنى فيه 5 شقق، لكل شقة 4 غرف، كل غرفة فيها 3 نوافذ. كم عدد النوافذ يا جماعة؟ طبعا بستعمل هنا مبدأ العد الأساسي: اضرب كله في بعضه. اضرب 3 5 في 4 في 20 في 3 في 60. الحل هو 60 يا شباب. قارن بين مجموع زوايا الثلاثي و720. عارفين المجموع يا جماعة زوايا أي مضلع، بيقول لك ن ناقص 2 اضرب في 180. ن ب6 ناقص 2 يا جماعة ب4. 4 في 180 بكام؟ الأربعة في 18 ب72، ونحط الصفر. يبقى يا جماعة متساويين. أختار هنا ج. اختار في الإجابة ج. السؤال السابع بيقول لي: دولة إجمالي محصولها الزراعي 600 طن، كم إنتاج العنب؟ العنب كم في المية عندك تلاحظ؟ عنب 10%، يعني مجرد بس أقول له 10%، يعني 10 على 100 في المية، يعني على 100 من 600 يا جماعة. طرف صفرين مع صفرين خلاص راحوا. 10 في 6 ب60 هي الحل الصح، 60. أردنا توزيع 32 قطعة حلوى على 12 طفل بالتساوي، كم يتوقع يا شباب؟ يعني عندي 2 فيها كم؟ 12. طبعا تقدر تضرب 24 كمان 2 كمان 36. مينفعش يا شباب. آخد مين؟ 24. يعني هطرح 32 ناقص 24 هيديني 8. الحل هو 8. 3 في 9 27 بتساوي كام؟ طرحت عندك الإجابات كلها 3 أس حاجة، يبقى أحول كل ده. دي 3 أس 1، دي 3 أس 2، دي 3 أس 3. اجمع نص يا جماعة، يعني 3 أس كام؟ 6. حل أس 6. إذا كانت س بتساوي 3، أوجد قيمة ص. تمام كده؟ نقطع مباشرة يا جماعة. مكان دي 3 أقول له 3 ضرب 3 يا شباب ب9، يبقى 9 ناقص ص بتساوي 15. الصاد سالبة، هذا الطرف ده تروح بالموجب، يبقى هنا صاد وهنا 9 ناقص 15، يعني بتساوي سالب كام؟ 6. السؤال اللي بعد بيقول يا جماعة: هي سعر ال100 قلم ب10 ريال، فكام سعر 10 أقلام؟ طبعا ده سؤال سهل تجيبه بالنظر عادي، هو بريال، ولكن ممكن نعملها ضرب تبادلي. ال100 قلم ب10 ريال. طيب يا جماعة 10 أقلام بسي، ضرب تبادلي يا جماعة. 10 ضرب 10، 10 ضرب 10، واسم معلمة على السين اللي هو 100. طبعا ده 100 على 100 فيها كام؟ فيها الواحد. وزن الخزان هو مملوء للربع 200، وإذا كان وزنه إذا ملأناه إلى الثلاث أرباع 300، فأوجد وزنه فارغ. هعتبر أصلا وزنه فارغ بيساوي س.
طيب فيه مية قد ايه دلوقتي؟ أول مرة ربع المية يا جماعة، ربع مية مثلا ميم ولتكن بتساوي 200، دي هخلص منها دلوقتي. طيب وزنه برضه فارغ وتلات أرباع مية يا جماعة، تلات أرباع مية يساوي 300. أخلص من دي إزاي؟ أضرب المعادلة دي بالكامل في 3، كلها كده أضربها في 3 يا جماعة. هنا بقت 3 س، هنا 3 على 4، هنا بقت 600. اطرح الأولى ناقص التانية يا جماعة، دي ناقص دي، 3 س ناقص س ب2 س بس، طبعا دي راحت معايا خلاص. 600 ناقص 300 بتديني 300، اقسم على الاتنين، س هتساوي 150 أهي. تنتج شركة تمور 50 طن شهريا من التمر، خلاص. فإذا كانت تزيد إنتاجها في شهر رمضان وكان إنتاج السنة 670 طن، فكم يكون إنتاجها من التمور في شهر رمضان؟ يعني يا جماعة بتنتج في خلال أي شهر من الشهور إلا رمضان 50 طن. طب السنة كاملة يبقى كام؟ في السنة يبقى 50 ضرب 11 شهر، ده كله بخلاف رمضان، بيديني 55 يا جماعة. نحط الصفر يبقى 550. الإنتاج كله 670 أهو، 670 يا جماعة، اطرحهم كده من بعض هيديني 120، هو ده إنتاج شهر رمضان. وزعت سمية 4 تفاحات 3 برتقالات 6 برتقالات بطبق، ولا توزيع 24 تفاحة 18 برتقالة 39 موزة. كام عدد الأطباق يا جماعة لازم؟ ممكن نجرب، ممكن تلاحظ عندك كده 24 دي يا جماعة، لو قسمتها على 3 على 4 هيديني 6. طب مش اقسم 3 برضه ب6، 36 قسمة 6 ب6، يبقى عندي 6 أطباق. صندوق به 60 تفاحة، بين كل 12 تفاحة يوجد 4 تفاحات صالحة، يعني عندي 8 تفاحات فاسدة. تمام، كم عدد التفاحات يا جماعة الفاسدة؟ أنا عندي 60 يا جماعة، كله 64، 60 تفاحة فيها كام 12 ده يا جماعة؟ فيها كام 12؟ اقسم 60 على 12 هيديني 5، يبقى كأن عندي كده بالظبط 5 مجموعات، 5 مجموعات. كل مجموعة يا جماعة فيها 12 تفاحة، منها 4 صالحة و8 فاسدة. 8 8 8 8 8 اضغط عليها في كام؟ في 5، يجيب لك الفاسد كله يساوي 40. وده يا جماعة السؤال ده من خلال الشكل التالي أوجد نسبة زراعة الرئة إلى مجموع زراعات الرئة والقلب. طيب الرئة كام لوحدها؟ الرئة لوحدها 10 أهي. طب الرئة مع القلب 90 زائد 10 يعني 100، يعني 10 على 100 يعني 10%. غرفة مستطيلة طولها 4 متر وعرضها 3 متر، نريد تبليطها ببلاط طول ضلعه طبعا يا جماعة طول البلاطة يعني 25 سنتي. تلاحظ عندك كده هنا بالمتر وهناك بالإيه؟ هنا يا جماعة كله متر وهنا سنتي، أحول كله سنتي أو أحول كله متر زي بعضها سيان عادي. لو حولنا يا جماعة مثلا دي، طبعا عشان تجيب العدد هجيب المساحة دي كلها، والمساحة دي يا جماعة بالإيه؟ بالبلاطات. تجيب العدد الأولى 4 متر ضرب 3 أو تقول 400، لو حولتها بالسنتي 400 ضرب 300. وهنا الطول 25 والعرض 25 مربع 25 في 25، طبعا كله أصبح بالسنتي. لو قسمنا يا جماعة 400 على 25 دي فيها كام؟ 100 فيها 4 25 فيها 4، يبقى 400 فيها 16، يبقى 300 فيها كام؟ 12، هي 100 و100 و100. اضرب بعض يا جماعة كده، طبعا هي هنا بيقول لك مقارنة عدد البلاطات وعدد ايه يا جماعة؟ 180، لو ده مع دي هيطلع لك 192. طبعا 192 يا جماعة عدد البلاطات أكبر من عدد ايه؟ 180. الأولى هي الصح. طيب السؤال التالي سؤال برضه جميل جدا، بيقول لي نجار عنده 27 قطعة خشب مستطيلة وكمان 15 قطعة مربعة، يريد صنع صناديق يحتاج منها يا جماعة ايه؟ الصندوق الواحد يحتاج 4 مستطيلات مربعين، يعني من الأولى يحتاج 2، دي يحتاج 4 يا جماعة، ومن دي مربعات يحتاج ايه؟ 2. كم أكبر عدد يمكن من المستطيلات من الصناديق تكوين؟ معلش كم عدد من الصناديق ممكن تعمل ايه؟ طبعا يا جماعة 7، نجرب كده 6، 27 على 6 فيها كام؟ أقرب حاجة ليها إلا 4، خلاص كده إلا 4، يبقى ممكن 6 صناديق يا جماعة، 6 محتاج في 24 صندوق، 24 قطعة خشب من دي. طب برضه يا جماعة 6 فيها كام؟ أقرب حاجة لها 12،
على 6 فيها الاتنين. تمام كده؟ فده أنسب واحد، ده الصح. إذا كان ألف تربيع ناقص باء تربيع بتساوي 48 وألف زائد باء بتساوي 24 أوجد ألف ناقص باء. طبعا عارفين ده اسمه الفرق بين مربعين يا شباب، اللي هو لما أقول لك كده ألف تربيع ناقص باء تربيع تساوي إيه؟ نعمل قوسين ألف ناقص باء وألف زائد باء. طب ده كده على بعضه ب48 وألف زائد باء يا جماعة أهو بيساوي 24 ضرب ألف ناقص باء، صح كده؟ طب مختصر مقسم ده على 24 يا جماعة يدينا 2، يبقى ألف ناقص باء بيساوي كام؟ 2. كده الصح. ما هي نسبة الطلاب الحاصلين على 6 درجات فأقل؟ لما يقول يا جماعة حاصلين على 6 فأقل أحسب 6 معاهم، يبقى أحسب 6 دي خلي بالك عندك ب6 دول كمان معاهم كلهم. لو قال لي أقل من 6 بس ما أحسبش دي، أحسب اللي قبلها فقط. لو قال لي 6 فأكثر أحسب من أول 6 برضه يا جماعة وأكثر. طب 6 زائد 3 زائد 1 بتساوي 10 وكلهم كام؟ كله 20. 10 على 20 يعني بتساوي 50%. باع شخص 16 لعبة بسعر 20 لعبة من نسبة مئوية للربح. تلاحظ كده يا جماعة يعني كسب كام في الآخر؟ كسب 4 لعبات. 4 من كام كله؟ من 16. 4 من 16 يا جماعة ده. لو عملنا على 1 على 4 على 4 هيدينا 1 على 4 ربع. ربع اللي هو بيساوي 25% يا جماعة، الحل عندك 25%. الجذر النون 125 يا جماعة، طبعا الرقم ده 125 هاخده بس خليه حاجة أس حاجة. لو قلنا حللناها مثلا 125 على 5 فيها 25 على 5 فيها 5 على 5 فيها كام؟ 1 يعني بيساوي 5 أس 3. اللي بقولك كده جذر 5 أس 3 يا جماعة. تمام كده؟ دي في الآخر هتساوي نحط كام؟ الجذر التالت، يعني الجذر التالت ل 125. هنا بقول لي من العدد الذي يجب وضعه في المربع. طبعا ده يا جماعة زي الميزان بالظبط، كفة ميزان. الطرف اليمين 17 زائد 20 زائد س معرفهاش بكام بتساوي الطرف التاني 18 زائد 16 زائد 12. طيب يا جماعة أحسبها إزاي؟ لو قلنا مثلا يعني مثلا 17 مع 18 يبقى هنا معانا 1 لسه، هنا زيادة 1. طب 16 يا جماعة مع 20 يبقى هنا 4. الأربعة طيارهم من 12 هنا كام؟ 8. 8 زائد 1 هنا كام؟ لو طبعا الطرف اليمين فيه س بس واليسار فيه 1 زائد 8 ب9. يبقى الحل عندك بكام؟ الحل ب9. سؤال رقم 27. هنا عندك قاعدة مهمة جدا بدك تشوف معايا. بقول هنا يا شباب 132 اسمة 131 تربيع ناقص 132 في ضرب 130. تلاحظ عندك كده ايه؟ 131 ده يا جماعة الرقم ده زيادة عنه 1 وده ناقص عنه 1. طيب في قاعدة جميلة جدا اكتشفها طالب عندنا الله يمسيه بالخير خالد صديق. يقول مثلا يا جماعة لو عندك 5 مثلا تربيع ناقص الرقم اللي بعدها اللي هو 6 والرقم اللي قبلها اللي هو كام؟ 4 مثلا يا جماعة 4 أهو. دي ب25 ده ب24 فالفرق بينهم كام؟ 1. نفس الفكرة هنا يا جماعة، يعني دي كده تكون دي بتساوي 1 يبقى الرقم ده اسمه 1 بيساوي 132. هي اللي صح يا شباب، ده اللي صح. الله يمسيك بالخير يا خالد صديق. قارن بين 40% من 700 و300. طبعا كلمة في المية يعني على 100 يبقى 40 يا جماعة على 100 اهي ضرب 700. اختصر كده صفرين دول مع صفرين. 4 في 7 في 28 ونحط الصفر. طبعا يا جماعة هنا أكبر أختار باء هي الأكبر. إذا كان سنتك عيب بتساوي 125 قارن بين س و3. طبعا 125 عملناها من شوية بس عملنا تحليل على 5 في هذا إيه 25 على 5 في 5 على 5 على 1 يبقى دي بكام يا جماعة؟ دي بتساوي 5. س ب5 ب3 الأولى أكبر. الأولى أكبر. نمسح كده نشوف بعدها. 1 إلى 3 طبعا إلى معناها إيه؟ نفسها على 1 على 3 بتساوي 3 إلى س زائد 1. أوجد قيمة س يا جماعة، أوجد قيمة س. ممكن نجرب، ممكن نحلها كمعادلة، نحلها عادي.
أضرب طرفين متوسطين ده في ده وده في ده، يبقى س زائد واحد ضرب واحد بس زائد واحد بتساوي 9. وادي الطرف التاني بإشارة سالب، س هتساوي 8. هنا بقول لي برضه أول قيمة س 3 على 2 بيساوي 27 على س يا جماعة. طبعا هنا أقدر أختصر بسط مع بسط عادي، على 3 فيها الواحد، على 3 فيها التسعة، ضرب تبادلي س في واحد بس. 9 ضرب 2 بتساوي 18، هي اللي صح. السؤال اللي بعده رقم 31. مصنع ينتج 80 علبة عصير تستخدم 40% من طاقته، فكم ينتج إذا استخدم كام من طاقته يا جماعة؟ يعني خلاها 100%، يعني بمعنى أصح خلي بالك معايا كده، لو استعمل 40% بس هيجيب لي هنا 80 علبة. طب لو 100% يا جماعة هيجيب كام؟ هعمل لك لو 100% بس هيعتبرها س، أقدر أجيبها برضه بالضرب التبادلي. يبقى س هتساوي يا شباب، الس هتساوي 100 ضرب 80 وأقسم على مع س ب40. طبعا 80 على 40 يا جماعة فيها الاتنين، 2 ضرب 100 يدينا 200، الحل هو 200. وأقدر برضه يا جماعة أحول 40 إلى 100 وأشوف هيطلع معايا كام. يعني ده عايز يطلع مختلفة شوية. اتفقنا أهو 40% بينتج 80، عايز أخليها 100%. الأول ال40 مينفعش أخليها 100 يا جماعة، فأقسم على كام؟ اقسم مثلا على الاتنين، على الاتنين تبقى دي 20%، وعلى الاتنين هنا فيها 40. طيب أخلي 20%، أخليها 100 إزاي؟ اضربها في 5 بقت 100%. 40 ضرب 5 برضه ب200. أكتر من طريقة للحل. طب قولي هنا قاعة بها 400 مقعد، 20% منها خالية، كم عدد الحضور في هذه القاعة؟ يعني يا جماعة معناها كده إيه؟ 20% خالي معناها 80% فيها ناس، فيها حضور خلاص حاضرين. يعني معناها كده برضه إيه؟ 80% يا شباب هم نفسهم 400 إيه؟ تاني معلش، 20% خالي يا جماعة، يعني أحسب 80% من كام؟ 80% من 400، ده اللي هو مين؟ كم عدد الحضور في القاعة؟ تمام كده؟ يعني معناها 80 ضرب 400 على 100، صفرين مع صفرين، 8 في 4 يا شباب عندك ب32 وحطينا الصفر. من السؤال يبقى القاعة حضر منها فيها كل يا جماعة 400 مقعد، 20% فاضي، إذا المشغول 80%. طب كم عدد اللي حضرهم؟ 80%، اللي هو 80 في 400 على 100. معلش سامحونا على الشرح السريع شوية كده، لأن أسئلة سهلة بسيطة يعني. إذا باع أحمد إحدى الثلاجات في معرضه بمبلغ 2400 ريال فإنه يربح 20%. يعني إيه يا جماعة الكلام ده؟ نفهمه إزاي؟ يعني معناه إن هو باعها، لو باعها 100% يبقى باعها بسعرها بالظبط، لكن باعها بربح 20% يعني باعها ب120%. ده يساوي كام عندك؟ 2400. طب إيه السؤال؟ كم ريال سيكون ثمن الثلاجة إذا أردت بيعها بربح 105% يا جماعة؟ 5% معناها إيه؟ زود على 100 5، يعني أقول أهو 105 هيديني كام؟ الضرب التبادلي. يلا مع بعض كده، السنة هتساوي إيه؟ اضرب 100 في الرقم ده واسم على 120. عندك هنا يا جماعة 105، بلاش الصفر طيب، 105 في 2400 قسمة 120. طب هنطير الصفر مع الصفر، 12 على 24 يا جماعة دهيا فيها 2 فوق وخلف في صفر، أضرب 20 في 105، حط يا جماعة الصفر و2 في 105 بكام؟ 2 في الرقم ده، 2 في 5 ب10، صفر معانا الواحد، 2 في صفر بصفر، نحط واحد يا جماعة هون، و2 في 1 ب2، يبقى 2000 وكام؟ 2100 هي اللي صح. إذا كان عمر الأب 48 عام والابن 8، فبعد كام سنة يصبح عمر الأب 5 أضعاف عمر ابنه؟ نجرب 2 مثلا مع 8 بقت 50، والابن أصبح بعد 2 كمان 10. دي يا جماعة 5 أضعاف ده ولا لأ؟ صح 5 أضعاف، ده اللي صح. الحل في معظم المسائل بيكون بالتجريب أسهل وأسرع. كم قيمة 10% من 600؟ طبعا دي أسئلة هدايا في الامتحانات، تقول له 10% يعني على 100 يا جماعة ضرب 600، صفرين راح مع صفرين أهو، 10 في 6 ب60. إذا كان 2 زائد لام على 3 لام بتساوي صفر، لما تلاقي حاجة زي يا جماعة الصفر خلي بالك مقامها واحد،
اضرب تبادل على طول. تبادل هو عايز مني قيمة لام ناقص كام واحد، أجيب لام بكام؟ ده ضرب واحد يبقى 2 زائد لام، ده ضرب صفر بصفر، هات لي الاتنين الطرف التاني يبقى لام بتساوي سالب 2. عوض هنا كده يبقى سالب 2 سالب واحد هيديني سالب 3. اختار سالب 3. بقول يا جماعة هنا قارن بين طول القوس أ باء وطول القوس باء ج. طيب نلاحظ كده مع بعض. القوس يا جماعة أ باء ده يقابل زاوية كانت 89. طبعا قياس القوس هو قياس من الزاوية المركزية المقابلة له، يعني ده ب 89 برضه. طب هنا باقي كام يا جماعة؟ طبعا كلها 180، يبقى باقي هنا 91. إذا ده يا جماعة 91، يبقى القوس باء ج أكبر. باء ج اللي هو أختار ج باء. السؤال بيقول يا جماعة هنا أي مما يأتي عدد أولي. طبعا عدد أولي لا يقبل القسم إلا على نفسه بس يا جماعة والواحد. ماشي. أي مما يأتي عدد أولي. نجيب كده من العكس من الخلف. 70 طالما فيه صفر في الأول أو عدد زوجي يبقى الاسم يا جماعة فليس أول. ده زوجي برضه في الأول ليس أول. ده يبقى الاسم على 3 وعلى 3 زي يبقى الاسم على 3. اجمع 1 زائد 8 ب9 مما راح ل 3 يبقى الاسم على 9 يبقى ليس أول يا جماعة. إذا هو الأول ده. ده جرب تقسمه على أي حاجة مش هتقسم أبدا إلا على نفسه بس. 97 هي الاسم. نسبة مساحة الشكل المظلل إلى الشكل إيه كامل. طب المظلل كم واحد؟ أدا 1 2 3 4 وكله 8. 4 على 8 يا شباب يعني نص، يعني 50%. 50%. سؤال 40. بيقول لي يا شباب إيه؟ إذا كان باء ج يساوي نصف ج د. باء ج مثلا يا جماعة إيه؟ الجزء ده نص ده كله، وهي برضه د ه نصف ج د، يعني معناها إيه؟ باء ج زائد د ه بتساوي إيه؟ ج د كلها. قارن بين مساحة المثلث أ ج د هو كبير يا جماعة ده، مساحة المثلثين أ باء ج وأ د ه مع بعض يا جماعة. طبعا دي ده زائد ده يساوي مين يا جماعة؟ اللي في النص. ليه يا شباب؟ ليه؟ طالما عندك المساحات متساوية، لو عندك مثلثين مثلا أهو طول دي زي دي بالظبط ونفس الرأس، إذا المساحة دي تساوي المساحة دي يا شباب. فالأول زائد التالت يساوي إيه؟ التاني اللي في النص. إذا هي ج. ج. أوجد نسبة المظلل إلى الشكل الكلي يا جماعة. ركز في الكلام بيقول لك إيه؟ إلى الشكل الكلي، ما قالش إلى الجزء معين. يلا. طب الأول مظلل صعب تجيبه دلوقتي، نجيب من غير مظلل. 45 إذا دي كمان إيه؟ 45 مقابلة لبعضها يساوي مع بعض كام؟ 90. طب ال90 يا جماعة نسبتها كام في المية أو كام كسر اعتيادي من الكل؟ 1 من 4 أجزاء. 1 من 4 يبقى 90 بيساوي ربع. إذا الباقي 3/4. الباقي ده 3/4. أوجد عدد المكعبات في الشكل التالي يا جماعة. طبعا ده سؤال سهل جدا اهو بالنظر تجيبه. هنجمع كل واحدة لوحدها. تلاحظ كده عندك اللي تحت عد كده 1 2 3 4 5 وبالعرض هنا 1 2 3 4. 4 في 5 يعني أول 20. طب واللي بعدها 1 2 3 وهنا 1 2 3 يعني يا جماعة يطلعوا 9. واللي فوق خالص 1 بس يبقى زائد 1 هيدينا في الآخر 30. قارن بين 2 جذر 3 جذر 2 و2 جذر 3. هقارن ازاي؟ اربع دي واربع طالما فيها كسور. لما اربع يا جماعه جذر 2 ب2 واربع 3 ده ب9 يبقى عندك هنا 18. اما اربع جذر 3 ب3 اما اربع الاثنين ب4 هيديني 12. يبقى الاول اكبر. اختار 1000. السؤال بيقول لي يا جماعه الشكل ده هو اوجد قيمه س. مش عايز اقرا السؤال كله. اوجد س يا شباب. تلاحظ عندك كده ايه؟ اقدر احذف الواحد ده مع الواحد ده وبس. بقينا 30 بس يا جماعه. والاثنين مع الاثنين بقى 30 بس. 3 مع 3 اصبحت برضه 30. 4 مع 4 اصبحت هنا 30. 5 مع 5 هنا يا جماعه 30. هنا الطرف ده كله خلاص ما عادش فيه غير س بس. وهنا 30 ضرب 5 ب 150. 3 ب 5 ب 25 يبقى 15.
حطينا الصفر. قارن برضو اشتراك في نادي، الاشتراك الأول 1000 100 ريال في الشهر، والتاني 1000 في السنة. طب 100 في الشهر يا جماعة يعني كام في السنة كلها؟ تقول له 100 ضرب 12 يعني يساوي 1200، لكن هنا 1000 بس. إذا يا جماعة الأول إيه؟ أكبر، أختار ألف. ألف هي اللي صح. إذا كان س أس 4 بيساوي 81 يا جماعة، قارن بين س و3. طب ينفع أخلي مثلا يا جماعة الواحدة من ده إيه؟ أخليها حاجة أس 4؟ أيوه، لو حليتها كده مع بعضها 81 على 3 تبقى فيها 27 على 3 فيها 9 على 3 فيها كام؟ 3 فيها يعني بتساوي في الآخر 3 أس كام؟ 3 أس 4. إذا يا جماعة هنا س بتساوي 3، إذا أختار ج. إذا بدأت السنة الهجرية يوم الثلاثاء فبأي يوم تنتهي؟ طبعا يا جماعة السنة الهجرية عددها كام يوم؟ 355 يوم. تمام كده؟ هنقسمها على 7 أيام. شوف الباقي كام؟ 355 على 7 دي يا جماعة مع دي هيديني 5، والباقي عندك 5، الباقي 5. يعني تبدأ يا جماعة يوم الثلاثاء، خلاص كده؟ معانا 5 بعد كده، السنة اللي بعدها تبدأ بكام؟ 5 باقي، خلي بالك اهو، 5 دول باقي. عد من بعدها بقى، ثلاثاء، ها، أربعاء، خميس، جمعة، سبت، هم 5. واضح كده؟ اللي بدأت يوم الثلاثاء أبدأ برضه أعد من يوم الثلاثاء، أربعاء، خميس، جمعة، سبت. يبقى الحل عندنا يا جماعة السبت. عدد إذا طرحنا منه 1 وربعنا الناتج أصبح يساوي 49. إما أحل بالحل العكسي أو بالتجريب. جرب كده 8 طرح 1 بيدينا 7. طب 7 تربيع ب49 صح، فهي 8 صح يا جماعة. تمام كده؟ لو عايز تعمل الحل العكسي هات الجذر 49 ب7، بدل ما أطرح أزود 1 يبقى 8. مبنى فيه 5 شقق، طبعا ده مبدأ الحل، مبدأ يا جماعة مبدأ العد الأساسي. مبنى فيه 5 شقق، كل شقة فيها 6 غرف، وكل غرفة فيها 5 لوحات. كم عدد اللوحات موجودة في المبنى؟ اضرب كله ببعضه، 5 ضرب 6 ضرب كمان 5. 5 في 36، 30 في 5 يا جماعة بيساوي 150. اختار 150. اشترت امرأة 3 عطور، وكانت قيمة العطر الثاني نصف قيمة الأول، وقيمة العطر الثالث نصف قيمة العطر الثاني، وكان مجمل 2000 وكام؟ 2100 يا جماعة. تمام كده؟ كم سعر العطر الأول؟ والله نجرب. قلنا الأول أو الثاني نصف الأول، يبقى نصف ده ب600، والثالث نصف الثاني، نصف 600 300. جمع كده، لو جه معايا 2100 يبقى الشغل صح. خلاص كده 900 و1200 يا شباب، يبقى 2100 إجابة صحيحة اختارها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا أردنا توزيع 32 قطعة، معلش تاني سؤال، إذا